بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، والوقت أنفس ما عنيت بحفظه، وأراه أسهل ما عليك يضيع. كيف يضيع الإنسان أنفاسه ولحظاته ودقائقه التي تقربه من الله جل وعلا؟ أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فكيف إذا كان هذا الضياع في موسم الطاعة، في الموسم العظيم الذي فيه ليلة هي أعظم من 1000 شهر يفوز فيها الإنسان بالإقبال على الله جل وعلا، ويقطع سنين من سنين عمره التي أتت أمة محمد صلى الله عليه وسلم فقصرت أعمارها، لكن بارك الله جل وعلا لها في هذه العبادات والطاعات ما لم تبلغه الأمم الأخرى من غيرها. فعلى الإنسان أن يحرص على طاعة الله عز وجل واغتنام هذه الأنفس واللحظات فيما يعود عليه بالنجاة.